مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون. قبل ما نبداو نصليو على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم راح ندير معكم موسكوتشو ولا كيكة بالبيض. نروحو المقادير. عندي هنايا شوية سكر vanillé، عندي زوج حبات بيض، كاس سكر، كاس حليب ماشي معمر، عندي هذا zeste تاع قارص وتشينا، عندي فرينه نكيلها بالكاس، عندي زوج sachets تاع la levure chimique. نبداو نروح هاد السكر. بسم الله. كاس تاع الزيت ماشي معمر بزاف، دير الزيت بالعقل، دير زوج كيسان ونص، نخلط هادو من بعد نزيد كاس واحد اخر. صافي هكذا زوج كيسان. برك الزبدة نديرها في الكوشة كما قلت لكم في الوسط. هاي الخبزة تاعنا زي المشاهدين بعد ما نحيناها وكنقلبها فوق اللوح هذا نوريها لكم، طابت شابه بزاف. نقطع معكم la tarte تاعنا زي المشاهدين. بسم الله. tarte عائلية سهلة التحضير، خفيفة وظريفه. بسم الله. نقطعها معكم شوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله. بسم الله. درت لها معجونه، نشبحتها بالمعجون كاوكاو وشوية شيكولا، هذه تاع الطرف شوية شيكولا. شربوا معها لاتاي ولا قهوة كما تحبوا. شاركوني بالوصفات تاعكم في commentaire، ان شاء الله نالت اعجابكم. شاركونا بال commentaire تاعكم وشهيه طيبة وبقاو على خير.